السلام عليكم، هذا استاذ مصطفى dentiste تاعنا، c'est laboratoire technicien supérieur international. في البلوزة بيضاء. لا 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 لا، لا، هذه بيناتنا، راك في day off تاعك يا خويا، je suis fier نقدمك هكذايا. وهاي لك laboratoire، معليش نصور laboratoire مستر مصطفى si j'ai la permission؟ Merci, merci beaucoup. Ça, c'est le laboratoire de Monsieur Mustafa. او مصباح يحاجيني les années تاع les 80، les années تاع 70، هبلني هبلني هبلني. هاو فمي، وليك فمي فمي، وليك في فمي. السلام عليكم، راكم تعرفوني نتوما، اخي شاكر l'international، راني نخدم في سناني، ها كاع شابين كاع حطه، بصح يبدل لي ال mode. ها مصطفى c'est le professeur تاع سنان، وهاي لك الله يبارك c'est laboratoire تاعو. غير قولوا الله يبارك وقولوا ما شاء الله، على خاطرش ربي ان شاء الله يفتح له ويسهل له ويزيد له. ها والله غير جا مسكين هنا في ال day off تاعو، Saturday جا باش يخدم له. ها ما شاء الله ما شاء الله. جينا لهنايا Saturday، c'est le dental laboratoire. رانا هنا في إلفت، ما شاء الله. اللي خصو فم واللي عنده problème يجي لهنا عند مصطفى. ها مصطفى c'est le professeur. ندير لك publicité. هادو ما كاع c'est des commandes من عند ال dentiste، c'est le professeur numéro 1 هنا في إلفت، ما شاء الله. قول لهم le premier اللي داروا في الانجليز. le premier اللي داروا، ها قدم روحك يا اخي مصطفى، تحب نقول حاجة la société؟ انا هو ال premier prothésiste جزائري algérien في انجلترا، spécialement لندن. ها و ça va، I'm proud of myself، كيما يقول لك، راني فرحان ونخدم على les dentistes، des Anglais، باكستاني، خلطه un peu de tout. ها كيما قال لك multiculturel. ها هذه هي. ما شاء الله. هاي لك يا خويا، اللي يسحق مساعدة ولا يسحق problème ولا حاجة، on est là. مصطفى il est là pour كيما نقول لك يساعد كاع الناس ويعاون كاع الناس ويخدم لكم avec كيما نقولوا avec honesty، ويخدم لكم avec proud، يعاونكم من القلب. هذا يخدم من القلب، هذا c'est un dentiste، كيما نقول لك c'est laboratoire تخدم من القلب. هذا من ال zéro يخدم، يحكم ال moule، من ال moule يحكم هذيك كلش ويروح من ال zéro وطلع. هذا ما شاء الله. يا خوتي انا نقول لكم السلام عليكم، وان شاء الله تشوفوا هذا الفيديو international، وكتكون حاجة واحدة اخرى. spécialement ولاد رويسو. قال لك غير spécialement ولاد رويسو، ما شاء الله، je suis fier، je suis fier. هيا السلام عليكم يا خوتي. الحمد.